Thank you.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم نسألك سلامة في ديننا وعافية في بلادنا وزينة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم حمل علينا في سلامات الموت اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم نسألك رزقا حلالا طيبا وعملا نافعا وعملا متقبلا وولدا صالحا وتجارة لن تبر يا عزيز يا غفار يا ارحم الراحمين اللهم ربنا وحبلنا وزريتنا من ازواجنا وقرة عين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا من لدنك رحمة واهد لنا من أمرنا رشدا اللهم اجعلنا من كلامنا التي هي جارنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.